ميشيل، عم شوف تلاميذ المدارس جايين من هونيك. لا لا لا، ابعد انا، ابعد انا. هاي صبايا. خلصنا ولا بعد في؟ بعد في اشياء. وليه برا؟ تتمشوا، انا عم بتمشى كمان. مبسوطين؟ ماشي الحال؟ اساتذة عم بيعذبوكم ولا شو؟ نعرف كيف بدنا نحكي نحن وياهم. ايه لا، روح. ايه؟ نحكي معهم؟ زعجين استاذ ال physique؟ خلص انا بطلع لعنده. اي صف انت؟ seconde. استاذ ال physique، في مشكلة عم يعملوا لك اياها. خلينا نعمل لعبه. هلا انتم تلاميذ وميشيل رح يكون استاذكم، شو ممكن تعملوا فيه او شو ممكن هو يقول لكم؟ هات شوف، العبوا لنا دور. شو بدكم اياه؟ شو تحسوا اي استاذ؟ استاذ maths. طب لحظة، استاذ تمثيل، احلى احلى matière هيدي. انت ممثل، يلا شو بتتوقع نعمل؟